ماهوش كاين كامل في les pharmacies، ما راناش نلقاوه. ديروه في الدار، بصح ماشي recette تاع الدار ولا n'importe recette. Recette كيما كنتو تشوفوا راهم دايرينها pour 10 لتر. هنايا درت لكم la recette pour 1 لتر، ولا كيما انا هنايا خدمتها pour 100 غرام. يعني شوفوا كيفاش درت لكم كامل les ingrédients، وزيدوا لها l'eau distillée. L'eau distillée ولا حكموا الماء مغلي، تغلوه 10 minutes وتخلوه يبرد ونوتيليزيوه. Le rôle تاع الماء ولا علاش نزيدو الماء، parce que l'alcool كي نديروه يكون concentré ما راحش يقوم لنا يعني العمل تاعو، ولا ما راحش يديزانفيكتي لنا bien، donc لازم نديلويه شوية. نروحو نشوفو la préparation كيفاش. كما شفتوا هادو هما les produits principaux، mais تقدروا تزيدوا des arômes يعني معطرات باش يكون يبقى ريحته مليحة في يديكم. الا ما لقيتوش l'alcool ديروا هذا dissolvant تاع باش نحو ال vernis، كيما الريحة تانيك فيها تقدروا تخدموا بها، نعرفوا بلي فيها l'alcool. كيما هذا النوع شفتوا فيها déjà عامل مطهر فيه l'alcool déjà ضد البكتيريا. وفي la fin هذا هو ال produit ديالنا. كي نكملو نخلطوه مليح في ال bouteille تكون désinfectée. هكا انا خدمت غير هاد la petite quantité parce que ما عنديش بزاف l'alcool، نستنى يجيبولي. تقدروا هذا نديروه les mains، و تاني نقدروا نديرو 1 لتر ولا اكثر نديروه في الدار، يعني نديروه في les bouteilles هذوك اللي نقدروا نرشو بها الدار، يعني في البيسان في n'importe surface نخافو تكون contaminée بهذا الفيروس. و نقدروا تاني نوتيليزيو هاد القطينات هادو alcoolisés، يعني كي ما نلقاوش كامل l'alcool نقدروا نشرو هادو ونديروهم في يدينا au moins. كيما قلت نقدروا نديروهم في هاد les bouteilles للدار، نديرو بها كاع واش كاين واش رانا خايفين تاني كي نحينا كامل. من الاخر نشوفوا كيفاش نستعملوه bien. الطريقة الصحيحة نحطو شوية في الوسط، نحكو تفارتينا، نمسحو داخل يدينا، نجوزو على ال pouce تاعنا باش نديزانفيكتيو كامل يدينا. هاد les étapes c'est important، ماشي غير نديروه ونمسحو يدينا برك. هذه هي، وان شاء الله la recette تكون عجبتكم. هاد les produits رخاص كيما l'eau oxygénée هذا كيدير 5000، الاخر الغليسيرين يدير 12000، يعني l'alcool برك اذا لقيتوه، ولا ما لقيتوش سي رومبلاسيوه. ما تنساوش الصح ماشي في هذا le gel، يعني لازم نغسلو يدينا بالصابون هو الصح. الا ما كانش متوفر عندنا ولا ما كنا بعاد على وين الماء ولا نمسحو بهذا نديرو في جيبنا ولا، يعني لازم نكونوا فاطنين. déjà رانا في 3 degré. ربي يبعد علينا ويرفع علينا البلاء، وسلام.